ፍልፍል ቲቪ ሰላም ወሰናይ ኣብ ኩሉ ኩርናዓት ዓለም ብምዃን መደባት ፍልፍል ቲቪ ተካታተሉ ክብራንን ከመይ ትኾና ንሎምውን ከምቲ ልሙድ ዝተፈላለዩ መደባት ሒዝና መጺና ኣለና እቶም መደባት እንታይ ይመስሉ ሓቢርና ንከታተል ክብራንን ከምኡውን ደቅሪመይ ሳብስክራይብ ምህራም አባላት ቤተሰብ ፍልፍል ቲቪ ክትኮኑ ደጊመ ብትሕትና ይዕድም ምባርና ተተዳልዩ ዘሎ መደባት እንታይ ይመስል ሓቢርና ንከታተል ክብራንን قديمة زقربلكم كبران تخاتلتي فلفل تيفي أزياء أواناويت أقداسيت ملأختي كاب كبر سنة ببنيا دراسي دايركتر تواسعي أبزحج أوان كا أزيو لعل زخونة بوليتيكاوي نقاحات أمن أسيات انداسرت أزخير زولو أكتيفيست أول سعيد ناب كله أبراوعي جنبار زنبر إرتراو زيغا ملأختي أما حلالي فلومو نابزا أقداسيتن حتسارن ملأختي كبلوكم نزيادة أزمة مكتتالون أبهرموناتي في خيركم تصمدو مبل عسران شوعاتن بروس أول سعيدي لكم كتكاتاتلو دقيمة بتحتنا يعدم انبارنا بتا أزي أقداسيت ملأختي ناباكم كبلا دقيمة سناي مكتتال سلازي نفس وكف تيك توك فيسبوك يوتيوب تتكم إرتراوي أما أكل زخوينات زخم زلخا كتفلت أوانيو صلاتي إرترا بقلبت كعطف واي كالون بقدان كونينين كسبر واي كالون بعليتنا وراجان بهايمانوتن قبيلان كرفتت واي كالون سلازي بتكنولوجي نسبرا زبل استراتيجي حيزم حجي هندود قعزو جميرو مالو وفرم زخاب كونه انا دما إرترا واكتيفيست خمخاني وفري ازيو بقلت مزراب ناي نفس الزب حساب مقصقاس كيلاتات زعودي ايد كان خبلو بزي تخسن بتوفاينة نخمكتو من لعالني وفري إذا نخجبرجن كابتقال سماحدي جاي كون أوش طب مخان كالسي حميمة زي بلو صحاي كوين النقوريرة زي بلو قعزو الفايلة يلو كلها خطت أب جزخا أب أوفيسكا أب عراتكا وانكا موبايل كامكت تخولون تملكون كينات بيكالو بعبيوغن نزبت انكا غسرح لنا زلو صور كينات بزي عرفت مكلعن سراويت ميديا أبي أحمد كم قربت القد تيركا محازني توفري كابو حليفو دما إرترا كما يجيران تمتكعت مكيتا نتكنولوجي AI كاب تخالا خاليت نابات كاعيت كتساقاقر كم تخل استراتيجيا ومقدنز فلطو مزانو خام عدام كتت زبل نقاريت كي تتصبخا عقم خام بركات مختات إرترا وحيلي منكح إرترا وتتكام محبرا ومرا خبيو امام اكتيفيست محاسلو على النت اب زمن AI دوب محلاو طراي زي كونه حق خان تاريخ كان مقلاحي قصيلن بارب زلو حصرتي زيناتات كجمر دكتور حليمه محمد مس قوامي توكيل حبرات هاجرات تراخيبا أبقرب أوان حداس منستر تمرت خوينا استمزت دكتور حليمه محمد مس قوامي توكيل حبرات هاجرات اب إرترا ويزرون هلا بالجي تراخيبا أم معبال ممهارن مستمهارن كم أون سرعة تمرتي إرترا أتوكيراون زتيا أبزوبا سميناو كأي بحري لعلي 84 مليون نقفة زواجو بروجكتات ماي أبزوبا دوبوباوي كأي بحري حلافي لمعات ماي أتو كبرو مسجنا أبز حلفة حموشت عمتات أبزوبانا لعلي 84 مليون نقفة زواجو 4 حدن بروجكتات 6 ماي تكباراوي كم زخونا نيرنا حبيرو أتو خبرو مسجنا وسيخو أمونغو كلتشعن عسران حدن كساب كلتشعن عسران حموشتن مس حزبن منغستن بمتحب بارز تسرحو بروجكتات زستة ماين صحايا وصعاتن كلتميتن حمتن شومونتن كيلووات صحايا وصعات 116 مأكلات مكفافل ماي 48 رهاياتات كم اون 9 كيلومتر مسمرات ماي زتقاللو كوينو لعل 100 شح حزبي تطقامي كم زغونون وسيخو غليصو بمقصالون أتو خبروم سوسا مئتاويت وصايتات بمنغستي زترفه دما بحبرتسب كم استشفنه بمحبار اولات حيلتات مكرال إرترا اب افصاطما بروجكتات نزغبرو حيال تصادفوني ادون امسغينون بتوسخي ابلعلي 200 بروجكتات ماي محداس بمغبار كم استسلاسلن تبصحنت اتم بروجكتات نمرغغاص بزبل علامه ام محدار نقصان زوباتات ناطقاقما ماي زملكت سلطنا كم استوهابن ونغليصو بمسرت سندات أبدوباوي كأي بحري 5 بروجكتات 6 ماي بسولار سيستم 23 بإيد بامب حموشتر ما بجنريتر يسرحو كم زلو أبزمت صون أتي لمعتاوي مدبات كقص المخانو أبزوبا دوباوي كأي بحري حلافي لمعتاوي مدبات أتو كبرو مسجنا نيرنا حبيرو حبريتا ما أسرتن مرتون مجزاتي إثيوبيا أب إرترا بكوني إل ياقوب مسجنا مس غعزو برتاوي قالسنات أساسيرو
ብራናታት ታሪኽና ጌና ተበርቢሮም ኣይተጸንቆቁን ኣብዛ ሓለፈ ሰሙናት ምስ ሓደ ካብ ኣብረታዊ ተጋድሎና ሰፍ ዘይብል አበርክቶ ዘበርከተ ገዲም ተጋዳላይ ክዕልል ዕድል ረኺበ ነይረ ሌተናል ኮሎኔል ያዕቆብ ምስግና ኣብ ሚኒስትሪ ምክልኻል ብደረጃ ሓላፍነት ዘገልግል ዘሎ ገዲም ተጋዳላዩ ብዘይካዚ እቲ ብደረጃ ሓላፍነት ንህዝቡን ሃገሩን ዝህቦ ኣገልግሎት ታሪኽ ህዝቢ ኤርትራ ንምስናድ ዘካይዶ ዘሎ ቃልሱውን ሞሳ ክወሃቦ ዝግባእ ገዲም ተጋዳላዩ ምስ ገዲም ተጋዳላይ ልዕሊ 5 ግዜ ተራኺበ ክዕልል ሰነዳዊ ዕዮታቱ ክዕዘብን በቅዕ ብምንባረይ ኣዝየ ይኹርዕ እዛ ማእሰርትን ምሮቱን መግዛእቲ ኢትዮጵያ ኣብ ኤርትራ እትብል ታሪኻዊት መጽሓፍ ኣብ ቀረባ እዋን ናብ ህዝቢ ክትዝርጋሕ ምዃናውን ሓቢሩኒ ኣብ ምዝርጋሕን ምሻጣን ህዝብና ሃገራዊ ሓላፍነቱ ክዋጻእ ከም ዝኾነውን ቃል ኣትየሉ እሞ ታሪኽና ኣብ ምስናድን ናብ ወለዶ ኣብ ምትሕልላፍን ዘሎና ሓላፍነት ተገንዚብና ነዚ ካብ ንኡስ ዕድሚኡ ክሳብ ዝዓለት እዚኣ ንሃገሩን ህዝቡን ከርተት ዝብል ዘሎ ኣርካን ኣጆኻ ብምባል መጽሓፍ ብምግዛእ ንቕድሚት ንኽምርሽ ብምትብባዕ ሓላፍነትና ንዋጻእ እብል ወዲ መምህር ኣስመራ በዚ ቁጽሪ ብምድዋል ነተባብዓዮ ቁጽሪ ቴሌፎን 07 46 73 33 كدغماء بادو شوعته 46 73 33 كلتا أبالات بوليس كل العفار إثيوبيا ناب جنبار حدنت هزبي عفار مسعود قوم تتنبيروم أنصار سرعات بلصقنا برتها العلوكو واقع كابز مسرت نويح زي جبره جنبار حدنت هزب عفار استسمع عطق حيلي أو اشتحات صير أوان نايت واقع أن بوليتيكا عقموني عبي مهلاو كفلت تخايلو زي كم زيلون ده هلوون توسختي حموشت أبالات بوليس كل العفار إثيوبيا ناب جنبار حدنت هزب عفار مسعود قوم تتنبيروم أنصار سرعات قول عبشاشا بروتو العلون خواجا قريتو تبجيسو زلو جنبار حدنا تزبع عفار بأزيز تعاطف قطري من أسيات ناب جنبار حدنا تزبع عفار يوحزو اللو سرعات قول عبشاشا أمناي مودعتا بوليتيكاوي كلولاو أتيلو أبزلو أوان عقلو تبيبو نابزبولو تفيقو أما حبراو ميديا تغتيرخو الكابز جمر درو نويح كوين اللو اتغزي خقصليو سرعات قول عبشاشا ون أبز حتر أوان مبنكارو أيكتورفونيو كابزي بمقصالون زباون أهقراون زياناتاتنا باهم كبل قبطي وتهدراوي نفرتي إمارات عرب كل أيران خي سقرا أجيدا أبزوبا قرن أفريقيا بفاينانسا وحاجز زتوغل ببه متتتاو حبرات إمارات عرب أبسودان يمنن كالوت هاقراتن جيجتات أمسوار لعل قدخت قبر مصرحي فلت قبطن سعوديان ليك أكدمنا جنرالة كاليف حفتارية انقغا نسودان مسلبيان قبطن زراخب سلوساوي دوب كاندي موافري دعم الألسرع كوينو خقلقل دحر مصناح قبطن سعوديان متنا سفيح متقعتي كقبرالو مخوانن ينقرأ اللوا جنرال كاليف حفتار بوكلنا إمارات مشارختان نسراويت هاقراو حيلي بحري ليبيا ناشنال أرمي مرحو زغدم زليو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أبقو داينايل مس قبطي وقينو ኢትዮጵያ ምስ ግብጽ ክትሰማማዕ ይግባእ ንሕና ኣብ ጎኒ ግብጽና ደው ንብል ብምባል ገሊጹሎ ፕሬዝዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ግብጽ ንዓና ኣሜሪካ ማሓዛናያ ንዓኣ ዝጎድእ ዝኾነ ይኹን ጉዳይ ኣይክንድግፎን ኢና ብምባል እውን ይውስኽ ኣብ ዳቦስ ኣብ ዝካየድ መድረኽ ቁጠባ ዓለም ዝርከብ ፕሬዝዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ምስ ፕሬዝዳንት ግብጽ ዓብደልፈታሕ አልሲሲ ድሕሪ ዘካየዶ ክልቲኣው ዝርርብ ንኢትዮጵያ ቀዳማይ ሚኒስትር ኣብይ ኣሕመድን ዕላማ ዝገበረ መግለጺ ሂቡ ትራምፕ ቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ ንዓይ እንተሰምዓኒ ጽቡቕ ምኾነ ንኢትዮጵያን ግብጽን ጽቡቕ ዝኾነ ዓብ ስምምዕ ናይ ምግባር ዓቕሚ ኣለኒ ብምባል መንግስቲ ኢትዮጵያ ናብ ማኣዲ ዝርርብ ክምለስ ደጊሙ ኣተሓሳሲቡ ኢትዮጵያ ንግብጽ ኣሜሪካ ዘለዋ ወተሃደራውን ፖለቲካውን ደገፍ ክትርዳእ ከም ዘለዋ እውን ሓቢሩ أمريكا أبغوني فتوتا دو إلى الله قبض دما عباي عركنا أب مبال إثيوبيا أبغو داي قدب ترير مرقات انت وسيدا أمريكا حجز حويسا زتفلالي دبلوماساوي تسقطات كتقبر كمتخل أملكيتو منشي نقفا بريس قبل علي قبل انت تفتيمو أمريكان إيران كابقص مدري كتطفأيا دونالد ترامب بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب قبل علي قال نجر انت أقاتيمو اتهاجر إيران كتعنويا بمبالني إيران برتع متنقطها هيبو ترامب نزمت انقطع زهبولو مخنيات حدا العلواي وتهدراوي بعل سلطان إيران قبل علي مرحينا علي كامين زخونه قدات انت بتعو نعلم بحوي كنند داينا دحري مباليو ترامب وسيخو ازيو صنع ممرحي تواهيبو كم زلون قال نجر انت تفتيمو امريكان إيران كاب قص مدري كم اتطفا اطنقيقو الله اذناي قالات ممللاس امونغو كلتين هاغرات زلو ግጭት ናብ ዝኸፍእ ደረጃ ከይሰጋገር ዓለማዊ ስጋት ፈጢሩ ኣሎ ምንጪ ናቕፋ ፕሬስ روسيا أبتي بريزيدنت حبرات منقسات أمريكا دونالد ترامب زقربو ناي سلام بورد نمستاف دلوون نتا قليتا
بمسرت حبريتا رويترس بريزيدنت روسيا فلاديمير بوتين منستر قدات وصاي اتهاجر نتي ببريزيدنت امريكا دونالد ترامب زقربنا سلام بورد اوف بيس ناي مصنبار حساب بعمقت يصنعو كم زلو حبيرو بوتين مس بيت مخري تصطا روسيا ابز غبرو اخيبا كم زغلصو ازي ترامب زقربو بيت مخري سلام بقندو مستي زتحلالخ غداي سلام ماكلاي مبرق نمتاسسار استدالو مخانو كم زامن غليصو روسيا نزي صاوعيت زي باونتاوي منجد تريو كم زلان ابتي زغبا غزي دما وغعاوي ملسي كم اتهبني اتي بريزيدنت افليطو زلو ازي منقسقاس زي امونغو كلتيوم حيالات مرحتي زرق زلو ناي مردد هواهو زملكتيو بزياده زغرم دما بوتين روسيا نزناي سلام بورد 1 بليون دولار نمبركات دلوتي مخانا مغلاصيو ازي ترامب ننوح اوان ابالنت زحاتو كفليت روسيا كابتي ابوصاي تاجيل زلو غنزبا كخفل كم اتدلي بوتين اميتو زلو اذا حساب زين فعلو بلوح زخونه بوليتيكاوي صوتا خوينو روسيا نتي تاجيل زلو غنزبا ناب تقمي نمملاس كم حد عدل كتقامول كم اتدلي زرئيو اتي امونغو ترامبن بوتينن زلو ناي سلام سممع نعلم لخاوي ركبات بخمي كقيرو يزبل حتى دما ابو زحات تنتنتي عبي اقلبو رخيبو يركب امو داتا اتي قند حتو زخون امريكا نزي كاب زتاجد غنزب روسيا كمص استحسبه بليون دولار كتقبول ريا ازناي ترامبن بوتينن حدش تمرتك نسلام عالم زعلم دي ويس نناي بعلم بوليتيكاو ربحا نسوخم بزعبا ازي روسيا ناب ترامب ناي سلام بورد نمصنبار زرأيتو دلونت انتاي تبلو ازو سقوم تزي اما اكلاي مبراق حقنيا سلام كمص يخل ديو رئيتكم ابتحتي اكافلونا ابوتا رئيتو منشي نقفا بريس حيل اير سودان داغماي ابدوب ايثيوبيا متقعت نفرتا اكايدوم بكل جنبارات متنا سفيح متقعتي كفيتو زلو سراويت سودان لومي وقحتا ابدوب ايثيوبيا اتركب قندي متحلالفيت اطوارن درعاتن زخونت سفرا حيل اير سودان متنا سفيح متقعت اير فصيمو الله كم زفلت ابز اوان زي معرفو نفرتا اسوسا ايثيوبيا بتكنولوجي درون تركن لوجستيكاوي دغف حبرات امارات عربن استرغفه وساني وتهدراو ماكل كوينو يركب زي من قسقاس زي ايثيوبيا كم مملالسيت بوتا بمتقامنتي بامارات زرغف حيلتات قلطف دغف RSF اب سودان محغاز زعلمه وتهدراوي شركነት زملكته خوينو نصتاوي ملكع قرن افريقيا داغماي ابتاواسي كونتات اوديقو يركب نقفا بريس كابز قتيلون كبرانن تخاتاتلتي حصوت زامولون غجله بلصقنا اواك كمرا استفصمه متقعت درون حبريتا يبلنان كبل كنكلو بيبسغن هلقت سبات كم زنبر ارغاغيصو ابكل الامحرا زوبا واكمرا بفلاي دما ابوردا سهلا سميت بزغاطمه متقعت درون هيوت بوزحات سبات كم زحلفه تغليصو وهابي قال سراويت ايثيوبيان تكال زينا AFP ابزهبو قال بزعبات متقعتي زخونه حبريتا يبلنان اتوره دما حسوتي بمبال زخعد مغلصي هيبو الله انت خونه جن حد مراحي وردا سهلا سميت سمو ياطعنان نبرتنته غداي ني BBC ابزهبو قال اتمتقعتي ابلعلي ابالات مليشه ابزكاير زنبر اخيبا كم استفصمن بوحد 4 سبات كم استقتلون ارغاغيصوم الله قتيلون كبرانن تخاتاتلتي فلفل TV كمتي امتوي مدب زحبرنا دكتور حليمه محمد مسقواميت وكيل حبرات هاجرات تراخيبا بمبال ابقدميت حبريتا زرغحنا لنا قتيلن بار كبرانن تخاتاتلتي منستري تمرتي دكتور حليمه محمد منيا قداميتي قول انستيتي منستر تمرتي ارترا عباي بيت تمرتي صورا تغاداليت ممهر اب اسمرا يونيفرسيتي ديغري اب يونيفرسيتي عدي انجليز ماسترس كارتوم يونيفرسيتي PhD زرخبت كوينا ناي سراح تمكر ادما امدلاو ممهاري مصحفتي قانقا انجليز كم كيلا قانقا امسلطني ممهران اسمرا دما نوح عمتات ممهر ناي قانقا انجليزኛ حلافيت ديبارتمنت كم اون اكاديميك دين ابزوبا ماكل حلافيت چنفر تمرتي كم ودما اب كفلي حفشاوي تمرتي مينستر تمرتي دايركتور چنفر مزنان هاغراوي مرمران كال بوتاتاتن زغلغلت كوينا حج دما ناي مجمريا غالنستيتي مينستر تمرتي بمخوان تمزيزا كابن اسمنتانا هاغران حزبان بوزح زغلغلت كوينا حجون بوزح كتغلغل اتخل غنا من سيزلايا ادمنت عنان دمان من يلا بزا اغاطامي كم حليما زامسلو ودوم غالم نخلو عينتات صفحي حلافنت كقبولو زخلو ابركم زستنفسو تكاتي من اسيات كم زلون اب غزي كتغبر مخانون زطراطر يلن حدا بوصوت من اسيات مرحتي اب قدميت كموص اللوم زبل تربا زحزكم كل نجر اب غزي كم زخون منستري تمرتي دكتور حليمه محمد ابنتيا ترباط نيون بلو نربطات منشي نقفا بريس دعدم كنمانا فمسجن يفتو تمكروي كافل وقعي يمسجن قتيله حتون الملاس اب تمرتي زلنا حفشاو الرأيا بمنصر تي حزبا غمبار اب تمرتي زلو بفلاي اب حتو دقنستيو
ኣብ ትምህርትና ምዕብላ ዝወስዶ ስጉምቲ ቡየ ዝርእዮ ማለት እዩ ምክንያቱ ከምቲ ዝበልክዮ ኣብ ቤት ምሶራ ስለ ዝዓበኹ ኣብ ቤት ምሶራ ምዕባየ እንታይ ሓጊዙኒ ትምህርቲ ካብ መጀመርታ ካብ ንእሽተይ ጥቕሚ ትምህርቲ ብግቡእ ንኽርዳእ ሓጊዙኒ ማለት እዩ ምናልባት ኣብ ሶራ ዝነበርናሉ እቲ ናይ ትምህርቲ ዕድል ስሙዝ ኣይነበረን ወይ ሙሉእ ኣይነበረን ከም ዝኻብ ቀዳማይ ክፍሊ ጋብ 12 ክፍሊ ወዲእኻ ድሕሪ ኮሌጅ ኣቲኻ ወዲእኻ ይኮንካን ብግቡእ ናብ ስራሕ ትኸይድ ኣነ ሻውዓይ ክፍሊ ወዲኤ ናብ ስራሕ መምህርና ኣቲ እጂ መምህርና ኮንኩ ኣብ ግዜ ሓጋይ ኣብ ግዜ ክረምቲ ከዓ ኣብ እናተማሃርኩ እቲ ናይ ካልኣይ ደረጃ ትምህርተይ ክውድእ ክኢለ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ተረዲእኒ ኣብ ትምህርቲ ናይ ብሓቂ ናይ ትምህርቲ ሰብ ክትከውን ትኾንካ ፃዕሪ የድልየካ ዕላማ የድልየካ ማለት እዩ ስለዚ መምህር ምስ ኮንኩ ሻውዓይ ክፍሊ ከለኹ መምህር እንታይ እዩ ነቲ ትሕቲኻ ዘለኹ ትምህርቲ ትኽእል ኢኻ ግን ልዕሊኻ ዘለኹ ትምህር ወይ ናይ ብሓቂ ኣብ ትምህርቲ ብሉፅ ኮንካ ክትወፅእ ክትቅፅል ስለ ዘለካ ካብ ሻውዓይ ሻምናይ ታሽዓይ ከም እናበልኩ 12 ክውድእ ማትሪክ ክውድእ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ከኣቱስ እቲ ስራሕ ደፊእኒ ኣብቲ ሚኒስትሪ ትምህርቲ መምህር ምዃነይ ሓጊዙኒ ናይ ትምህርቲ ድልየተይን ዓቕመይን ክዕቢ ማለት እዩ ድሕሪ ናፅነት ኣብ ማትሪክ ገይረ ምስ ሓለፍኩ ኣስመራ ዩኒቨርሲቲ ኣጋጣሚ በዓልቲ ሓዳር እውን ስለ ዝነበርኩ ኣስመራ ዩኒቨርሲቲ ክመሃር ከለኹስ ነቲ በኽሪ ወደይ ጥንስቲ እየ ነይረ ግን እቲ ቀዳማይ ዓመት ክብድሆ ስለ ዘለኒ ተገዲሰ ከዓ ተማሂረ ምስ ኩሉ ናይ ጥንሲ ኩነታት ማለት እዩ 4 ነጥቢ ወይ ሙሉእ ነጥቢ ሒዘ ክወፅእ ክኢለ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ኣተባቢዕኒ ትምህርቲ ክቕፅል ሪኡ ኣስመራ ዩኒቨርሲቲ መጀመርታ ዲፕሎማ የተመረቀ ኣካውንቲንግ ኣብ መንጎ ግን ሓፂር ኮርስ ናይ 3 ወርሒ ናይ 4 ወርሒ ናይ ደገ ዕድላት ይረክብ ነይረ ካብኡ 98 ከዓ ናይ ማስተርስ ዕድል ረኺበ ቅድሚኡ 2-3 ግዜ ናይ ሰርቲፊኬት ኣድቫንስድ ሰርቲፊኬት ናብ ኮሌጅ መእተዊ ናብ ማስተርስ መዳለዊ ትምህርቲ ወሲደ ኣብኡ 98 ዕድል ናይ ማስተርስ ረኺበ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ 2 ዓመት ተማሂረ ማለት እዩ ካብኡ ምስ መጻኹ እቲ ናይ ሓዳር ናይ ምውላድ ቀፂልዮ እቲ ሓደ ወገን ከዓ ስራሕ ይሰርሕ ነይረ ግን እቲ ናይ ትምህርቲ ድልየተይ ኣይዓገበን ምክንያቱ ኣብ ስልጣን መምሃራን ዝሰርሕ ስለ ዝነበርኩ መምሃራን ከዓ ስለ ዘፍሪ ክመሃር ከም ዘለኒ ነቲ ዘለኒ ፍልጠት ክውስኸሉ ከም ዘለኒ ስራሐይ የገድደኒ ነይሩ ኣነ እውን ካብ መጀመርታ እንተ መምህር ኮይነ ኣብ ሚኒስትሪ ትምህርቲ ክሰርሕ ኮይነ እንተ ሓላፊት ኮይነ ወይ ሱፐርቫይዘር ኮይነ ክሰርሕ ኮይነ ክዓብለኒ ብትምህርቲ ዝብል ሓሳብ ስለ ዝነበርኒ ኣብ ምስልጣን መምሃራን ኣብቲ ታይ ከለኹ ኩሉ ግዜ መምሃራን የሰልጥን ሪሰርች ይገብር መጽናዕቲ ነቲ ናይ ትምህርቲ ድልየተይ ኣየቋረፀን ስለዚ ንፒኤችዲ ፕሮፖዛል ኣዳልየ ዕድል ምስ ሓተትኩ ብመገዲ ሚኒስትሪ ትምህርቲ ተዋሂብኒ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ 2014 ናይ ፒኤችዲ ትምህርቲ ክገብር ንኻርቱም ከይደ 4 ዓመት ተማሂረ ኣብ 2014 ስጋብ 2017 መወዳእታ ማለት እዩ او 2018 ተመሪቀ ማለት እዩ እዚ ይመስልቲ اي تمرتي هوتي قعب زبقعكم صلاتي خيني يخل ببحان وقعدات يوم اموات اجد حيش كنت فندرت اللوم خيراني هاي ترفيت حلمي جركا وتمثلاتي خيني يخل ببحانتي وقعدات يوم اموات اجد حيش كنت فندرت اللوم خيراني درفي درفي قصصني وزمتي صاري وصل السماء دخلت عمت لو بتبع تقول زدت شعبة شبي ودعيولوني وناي ورارك زيت تفلت وترو ناي حجر حلاوي عبزبان عبزبان وعاد الرش القدر بالايدي رفضي وكان وصوت بيتفو عمزني
ذات وتوتو أخيرو زينة باكت وشتخا إذن خديت لنا بلنها عاوتها يا الشك بيخا كل غرنعة تستسحري حين غافت زبحري وسعني لما عصر سراوي ومسكر زي كل بقعد مسخاخا وساني وقسخا زازا قسسني وسمتي وساني وسمي اخذت عمد ومتبا زدت شابا شبي ودعيروني ونعم الزهري عقوما قبيلة ويترفو ويحتى ما فيهم غريت أسعب لهم يبركخو حوارو أسعب بطرقهم كان زبانا خروتو تغدينو عودك جبت وتوب معادي صبيك الله زحلين ولادي عودك جبت وتوب معادي صبيك الله زحلين ولادي عودك جبت وتوب معادي صبيك الله زحلين ولادي يصبيك على زحلين ولادي يصبيك على زحلين ولادي زبط مامات زي محل وسناب اللوم ذلك الساقر زي أمري شاق مع علينا عالبسهم حفرك زم صمامات زي محروم سناب اللوم ذلك الساقر زي أمري شاق مع علينا عالبسهم حفرك وسن زمامات زي محروم سناب اللوم ذاك الساقر زي أمني شاف قولت أتمع عليه مع البسهم حفرت زمامات زي محروم سناب اللوم ذاك الساقر زي أمني شاف قولت أتمع عليه مع البسهم حفرت وسن حساب بخالق فيديو زملسكم تطعمو سسناي تطعمو دقريمي نعصبات ودقت وهدقنيتنا هاغراو خبرت زلالماو زغرن سماعتاتنا وترو عوت نحفاش فلفل تي في